الجوهرة FM، الدنيا وما فيها. متلوي عطات الكل في الكل في ال première mi-temps. احنا deuxième mi-temps معناها حبينا احنا نكونوا معناها السباقين معناها في الهجمات نتاعنا، في ال contre-attaque، نحاولوا نعملوا معناها défense placée، نوخروا التالي ونعتمدوا على فادي وسماري. رجعنا الاولاد وقفنا معاهم وعطيناهم quelques consignes باش واستغلينا عامل الريح اللي عاونا شوية في ال mi-temps الثاني وسرقنا هدف. bon ما نقولش سرقنا، ركنيه mérite يرجع لل tireur محمد حسن، معناها تسديده ركنيه، تسديده ممتازة يترين عليها هو déjà، يترين عليها وحده، يحط الكره ويترين عليها وحده les corners rentrantes. وفقنا ربي سجلنا هدف وقفنا مليح وكورنا ودافعنا على الاستحقاق نتاعنا، والحمد لله ربي وفقنا وترشحنا لاول مرة في تاريخ الجمعية لل quart de finale coupe Tunisie. الجوهرة FM، الدنيا وما فيها.